بلش الظلام يجي ونحن رايحين على المكان. يا ويلي منو هذا؟ خلصتم؟ يا ابوي يلا خلصوا بسرعة بدنا نروح. شيء عمر تعال نروح نجيب اخ، تعال نروح نجيب اغراض الشيش. الشيش بدي اروح معكم. لا لا انتم خليكم، لكن انتم زبطوا الاغراض مع ماما لبين ما نروح انا وعمر نجيب الشيشات. شيء بسرعة. انت ما تقدر تروح، انت روح الباس. okay؟ وين تروح؟ هلا ناخذك بعد قليل. هيا كان نعبي بنزين لانه مشوارنا طويل. نحن حاليا بالمول، شايفين اشترينا هذا الكيس العملاق، بس عمر ما قام ليك. ها هذين شلون عمر اشتريت؟ يبا اسطوري والله. حاليا بدنا نجيب الشيش، نتبله ونظبطه، ونجيب كولا ونجيب بزر مع عجينه لهون مشان نعير الدواليب. ايش اسمك؟ جمال. قام يعير لنا اياها جمال حاليا. اموره قام يحسب لنا البضاعة، يعني جمال راح ينشهر على اليوتيوب اليوم. شايف ملك تعيير السيارة، شايفين جمال بس يحط الدولاب بين ايدينه خالص معلم، يفرمه فرم، فرم الدولاب فرم. هذا ايش قد عياره جمال؟ هاي 30، لانه الهواء هلا في شمس، لانه الهواء بده يتمدد. شايفين يعني جمال مو بس ينفخ ويحلل كيميائي، يقول لك لان الهواء بده يتمدد، بده يعبيه 30، مشان اذا تمدد يصير 31 32. احسنت يا جمال. شو صار؟ يا ويلي، شوفوا نحن ملتين قام نضب الاغراض وهذا شربان كل حليب. يا ويلي لك شو خلوته يشرب الحليب؟ هسه يسهل. منو سمح لك تشرب الحليب ولك؟ يا ويلي شربانها كلها. رايحين شوفوا علوش شكون بدك؟ بده يطلع هون اخوي. ها راح نحط علوشي بالباكاج. ها شايفين؟ ترارارا. يا ويدي يا علوشي علوش، تعال تعال اصورك على السناب. طبعا مو متابعنا على السناب يتابعنا، راح احط لكم الرابط هون الفيديو. دائما نصور شغلات قبل ما تنزل على اليوتيوب نصورها. كثير حلوة اسطورية. جماعة رايحين نحن طالعين، علوشي بده يقعد مع الاغراض شايفين؟ وهذول جماعة اليوتيوب كلهم. مرحبا. bye bye جماعة السناب، اهلا وسهلا. يلا اقعد تسكر الباب يلا. بابا بدي فرجين لبسه. ليش؟ شوف لبسه شكلي. اوه شكون هاللبس الاسطوري يا كوكي، اداء يخوف، اداء اسطوري. اخيرا وصلنا يا جماعة، وحاليا الاولاد عم يلعبوا. اوه راح الطابة، امسكيها لك امسكي. ما تعرف تمسك. علوشي شو رايكم نروح نكتشف المكان؟ شو نروح نكتشف المكان؟ علوشي روح ارجع ارجع ارجع. انت حاليا انا وعمور وكوكو وميرا قام نكتشف المكان. شكون؟ انتبهوا ترى، ها هذا يزحلط، ها هذا يزحلط، هذا الحجر. ليش كثير في حجار؟ هاي الاحجار البركانيه، هون كان بي بركان. لحظة خليني اتسلق معك ثواني. اوه شوفوا الاعشاب. ايضا بابا عنكبوت. بابا شايفين؟ سي سي سي. بعد لا توقعنا السعسيومي. شايفين يا جماعة نحن بأعلى نقطة. اسمه التوازن. بأعلى نقطة. شوفوا البحيرة العملاقة اللي قدامنا. بابا هون. شايفين؟ ها يا جماعة بهذا البيت عملاق، ويقال يقال انه هذا المكان جدا جميل، بس هذا البيت العملاق المهجور هو اللي ما يخلي العالم تجي عليه. شو رايكم نروح نكتشفه؟ يا جماعة اذا بدكم نكتشفه حطوا like. شو رايكم؟ شايفين كنا متحمسين والله. like حطه واشتراك. حطوا like والمو مشترك اشترك. مشي خلينا نروح نشوفه. يا الله انتبهوا، لحظة لازم ما احنا فايتين من هذا الطريق الحجري. هات ايدك يلا تعالي. اعطيني ايدك. انتبهوا علي يوقع هون ما يطلع خالص. خذي ايد عمر. ايوه لا لا تشد، هي تمشي. بابا هات ايدك الثانية. يا الله اوبا يلا اطلعوا. بابا شافت يا بمو. من امه متابعين ما ادري اشو شوف فيهم. اوه شوفوا لي ثياب ميرا. اوس اوس اسطوري وكوكي حتى. شوفوا نحن غاد قاعدين اخر شيء، بس بدنا نكتشف هذا المكان المهجور. شوفوا تعالوا. نحن نعشق المغامرات. ايه. بابا نحن كنا باسطنبول ننزل نسمي مغامراتنا مغامرات مروان. شكون؟ إذا المتابعين كمان بحبوا يغامروا معنا يحطوا like و subscribe. طبعا. اوه شوفوا وصلنا الدرج. فينا يا جماعة هالدرج، هذا الدرج حاله مرعب، بس الحلو انه الدرج هو نفس الطريق يلي ينزلون منه العالم. شايفين؟ هذا هو الدرج. حاليا يا جماعة طلعنا على اخر الجبل. شايفين؟ ما اعرف في اصوات. هاي وين عمور بده يفوت؟ شلون هذا ما ينفع لحالك، طول بالك. لك لا تفوت لحالك تا نشوف شكون بيه. اوه شوفوا بي شي محروق هون، شوفوا يا رباه، شوفوا يا جماعة ليكم يا محروقة، شو محرقين هون؟ وصلت انترنت بي. شي بخوف. تعال تعال، ترى اذا قرصك شيء او هاي ترى ما له علاقة. اوف شو لقيتي؟ غطا هدي غطا، هاي مسكرات. لا حدا يطلع بالح وقع. بابا يبا هاي مكسورة. يخ يبا شوفي هاي حفرة الحنش، الأفعى العملاقة قالوا عنها. بعدي بعدي يخ بابا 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 روح، شو هاي؟ هاي شكون اسمها؟ شايف معلم؟ لحظة لا تسدون عليها شي، طولوا بالكم. ليش؟ بس لا شكون بي ببطنها؟ لا حدا يطلع لفوق، خطير. والله خطير. هون شكون بي؟ ثواني، شو رايكم نشغل الفلاش؟ شغل الفلاش ونكتشف. شغلنا الفلاش يا جماعة. بسم الله الرحمن الرحيم. شو هاي؟ ما في شيء، في شيء. لا هاي منين نزلت؟ شو هاي؟ ما ادري، صوت خبط. شايفين؟ انا اخاف. هاي شكون هاي؟ شو هاي؟ ما اعرف، بايد. حية؟ كأن بايد، كأن. بابا خلينا بابا لحسن. ترى قام ينزل علينا حجر، لا يكون يريد ينهد. شوفوا لانه هذا مهدود. والله لا تستبعدون. لا يطلع خطير. تعالوا تعالوا نشوف هون. بس احسه مو ما بي يعني، لا ما اجى خطر مثل ما العالم تقول. معقول هاي كلها اسطورة؟ اسطورة يمكن اسطورة يا اخي، طول بالك. احنا جينا من شان نكتشف اعظم بيت مهجور بس انتبه والله مكسر ترى. ها الله اكبر، شايفين عم يهر؟ ولك ايش فيك؟ شكون؟ لكن لك مكسر، لا ارتمي عليك. ضربت رجلك؟ ليك ارتمت هاي عليك. هسه ننفشخ، انا شايف لك اخر شيء راح ننفشخ. قوم قوم شوفوا له رجله، شوفوا له رجله. وين وين؟ شوفوا رجله، شوفوه. يا ويلي. هلا هلا انا اشيله، طولوا بالكم انا راح اشيله. هاي شكوني هاي؟ لا بابا خلينا نطلع. والله انا برايي نطلع يا جماعة، شوفوا الموضوع كله مكسر. والله من هون المنظر خرافي. شوي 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 امشي. هلا انا اشيلك، انا اشيلك. عاملين كاكات قديم. البيت المهجور مليان كاكات. شو هاي؟ كاكات. هون تواليت كان يعني؟ قديم. شو نريد نقعد بهذا البيت؟ تحدي الاسطوري ليلة كاملة. لا مستحيل. طبعا لقينا كتابات جدا غريبة بس ما نقدر نعرضها مشان ما يطير الفيديو. نروح نكمل مشوارنا. ما بدي، ما بدي ونرجع أرجع بالليل. يا بابا والله انا بدي ارجع، بس طلع عندنا كنز. ما بدكم نرجع انا وعمر عادي. يا بابا كثير بخوف. تقدر تمشي عليها شوي؟ بابا اذا بيقدر خليه شوي شوي يمشي. وبعدها عودين. كثير شمس. يا جماعة شو رأيكم نرجع؟ إذا عجبتكم الفكرة كتبوا بالتعليقات. وحطوا رجعوا. like كمان. والله راح ارجع. اذا انتم معنا حطوا like و subscribe. بابا انا بابا انا اذا المتابعين حطوا يمكن نروح. إذا كلكم حطيتم like أجيبهم غصبا عنهم. بابا شو؟ تواليت. على رجيلة بس ما عم نعرف شلون. شو ليه؟ هاي شكون هاي بابا متحركة؟ تعلقت سطفة. طبعا ميرا لقت سطل هاتي. بابا يا الله. بابا لا توقع. في الاختراع. اوه صارت. طبعا يا جماعة في 1000 شغلة ما بعرف شو. لا يروح وسخة ما هون يصير. في هنيك قنينة، في هون مدري شو. بابا قنينة، قنينة ما وسخة. ايه عبيناها خلاص. ها كبة كبة مو كبة. ها شوفوا شلون صارت لكن وساخة. وساخة بالمي، هي المي بس يلا ما راح نشربها، شرب عادي بشيوك. اوه المي الاسطورية مع الورود الخارقة الحارقة المتفجرة. شو بدك تكتشف؟ اوه ليك. انتبهوا الداحة مكسورة بس عبيتها وسخة. شوف شايف هاي؟ يا ابو مي وسخة. واحد اثنين ثلاثة خلاص كباها عمر. قالوا شو شايل؟ انتبه لا تضربهم. اوه شوفوا جدة وتيتا صنعوا المستحيل الآن. لا على المنظر، شايف؟ لا على المنظر عمر. عمر طبعا يتنطر. بقول لك شو؟ شو؟ بتذكر بتركيا شو كنا نعمل؟ اي والله. وكمان لما كنا نروح على البحر. اما اسطول زدت هنيك، زدت واحد اثنين ثلاثة. اوه ثاني كبيرة هاي، لا تصوب حالك. خلاص جدو باشر الشوي، شايفين؟ وبلشت الشواية تشتغل شغلها ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا شوفوا منو قاعد اخر شيء، قاعد عموري والبنات، وهذا علوشي كل ما يشوفني ارد اصور. شلون؟ انا ماشي. ماشي، هذا كل ما يشوفني اصور يقول انا امشي. طبعا تو اكتشفنا حشرة غريبة، تعال شوفوا من الحشرة الغريبة، تعال شوفوا لها الحشرة الغريبة اللي اكتشفها علوشي، تعالوا شوفوها. الدودة الأسطورية يا جماعة، شايفين؟ اوه الخيرطان الميرطان هذا، خليه حرام هذا لا تقتله يا الله. ها بدكم الجورة؟ اوه حشرة ثانية يبا، تعاي ميرا كليها مع البطاطس بسرعة هسه نشويها. حاليا التيتا اخترعت اختراع، تقول ليش ما ندمج الطاولتين مع بعض. شايفين؟ يا جماعة ميرا عم تجهز لنا الاكل مع الماما والتيتا وعلوشي. علوشي راح ينخبط فوقه جته، شايفين؟ وهاي علوش لفينا له سندويشه مشان نخلص منه. وهاي الاكلات بلشت. نعم بس تا تخلص. اوه شوفوا كوكي قاعدة كأنها هي الملكة. اسطوري، خلي تاي يجون العالم كلهم بعدين ناكل. ده هون من هون لهون، شايفين؟ وهاي حركة الزيت الزيتون الاسطورية تبع الماما، تدلق من هنا لهنا. شو ليش قمت انت؟ يا الله يلا روح روح اقعد هون، اقعد هون. ليكو ليكو هسه هاي الشوطة، تفرج. نجمت نجمت خالص. سلام، هاي شو عمل علوشي؟ عملت بيت؟ ها صحيح؟ بدك حجرة صغيرة؟ هاي هذيني، هاي شايف؟ هاي تختم بيها القلعة الأسطورية. اوه يا سلام، من جماعة البرالينا كابتشينا. طبعا عمور وميرا متكونين من شان الطابة يا جماعة، شايفين منو اللي يضربها؟ في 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 هذيني. ها ها هاي الثاني. يا سلام يا سلام، wow. وايه البلبولي؟ خلص علوش البيت. لا لا تشوط تفجر يا جماعة. شوفوا بلشت الظلام، بلش الظلام يجي ونحن رايحين على المكان. يا ويلي منو هذا؟ منو هذا؟ منو هذا؟ ثواني، تعال عمر، لك عمر تعال. منو هذا؟ ثواني لا تفوت لا تفوت، ما نعرف منو هو، شخص مجهول هذا. لازم لابس كنزته بابا. ها معقول؟ كأنه بحدا هون. ثواني اسكت شوي شوي، انا مشغل الفلاش، مشغل الفلاش. بابا رح اخذ هاي مشان مين ما يجي رح اضربه على راسه. انت هون؟ منو هذا؟ منو هذا؟ اسمعوا، ما في حدا هون. هاي لساتها لساتها مكتوبة، طولوا بالكم بدنا نشوف المسحة. لا والله لساتها مكتوبة. هاي رجعنا بالليل، مو قال رجعوا بالليل، بس صارت الدنيا غروب يعني غربت. شيلوا شيلوا، كل واحد يشيل حجره. لا حدا يجي، انا راح افوت. تمام؟ حدا غادي قام يتناوب؟ اي بابا. كانه في حدا. بابا بابا. شايفين؟ بابا خايفة خايفة. والله في حدا. مين هو؟ منو هذا؟ رجعوا اطلعوا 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 اطلع. مار لا تفوت. انتبه. وين شكون؟ وين شو في؟ لا شو ما ظل حدا، هرب كأنه. حول الحجرة. من هون نط؟ مستحيل. مستحيل بابا. مستحيل ينط من هون. من هون؟ عالي ولا واطي؟ والله عالي. حجر عالي يا جماعة، مستحيل. منين طار؟ هذاكو بإيد غادي والقرآن. بابا بابا. والله بإيد غادي. معناته هذا هو نفسه الكتب. ارجعوا. إذا أنت هون اطلع. غربت الشمس يا جماعة، أنا برأيي نروح. ترى هلا بس يصير ظلام ما عاد نشوفه خالص، لابس أسود لأنه. أنت هون؟ وين هو؟ ما في حدا. وين هو؟ معقول؟ هذاك هو، هذاك هو، جيبه. الشخص المجهول اللي كان يركض ورانا. تعالوا لك، امسكوه امسكوه. لك ما اقدر اركض انا، ما اقدر اركض. تعالوا لك، راح من جهتهم. ليكو ليكو ليكو، هذا غيره يا جماعة. ما نعرف ايش راح نعمل. طبعا يا جماعة شوفوا، نحن راح نهرب بعد ما شفنا هذاك. وين حطيتهم ها؟ بسرعة قبل ما يجي. ايه بابا، بابا ترى والله عم يرقد والله. لا حد يجي. بابا سريع. هات هات بسرعة. بابا يعني عم نفوت على يا جماعة لمينا هذا. اغراضنا فورا وهربنا. ايه خفنا يجي لعنا. لانه راح واختفى ما عاد شفناه. ايه اخر شيء بابا، اخر شيء لما بابا اخر شيء لما لحقناه هذا اختفى. بيتهم بسرعة. بدها مي. تعال تعال نشوف المي فيه. فيه مي. هاتوا هاتوا مي مشان الله. شوف هاي انشرب. انا راح اخذ السيارة. الحمد لله الحمد لله. انا وين شنطتي بابا؟ نشرب مي. افتح. اهو وين لا ارتمي. هات. عمر انت وشنطتك، شو فيها شنطتك؟ مي. اشرب من هون مي. ليك هاي فاضية، علاش مخلينا هون؟ ابوه من كثر ما ركضوا شايفين صارت الدنيا ليل. منيح ما جينا بهذا الوقت والله كان ما شفناه خالص. يلا روحوا روحوا. بابا يلا سكروا سكروا سكروا. سكروا، هات سكري هذا. خذها. لحظة وين الغطاء؟ لكن خليه خليه يشربوه، حطوا معاكم بالسيارة.